ما عنديش. ودروك هذاك شحال تاع ما كاش كيفاش؟ راحوا ولا خطره ليه. كون شفت في ال admin تاع بوتيك ليلي. عندي انا في الواتساب. مساء الخير عليكم، مساء الانوار حبابنا الزينين متتبعي صفحة سليمة بن معتوق وصفحه بوتيك ليلي اللي معودكم بالحوايج ال top، معودكم بالحوايج الشابين، معودكم ب la classe وكلش شباب. Bon سمحوا لنا اليوم عذرا ما غاديش نعنوا عن اسم الفائزه، والسبب انه تليفون تاع صاحب المحل وراه هنا ولا داوه دفعه هي صناعة تكسر له، كي تكسر له راه فيه الواتساب فيه كاع الصوالح، يعني نظرا لضيق الوقت وكنا مبروغراميين باش نديرو live، ما كاش كيفاش كيما نقولوا نضيعوا وقت كبير باش كيما نقولوا باش يتصلحوا الامور وكامل. غادي تعرف شا دير خويا العزيز؟ كي نكملوا ال live وتريقل صوالحك وكاع، اعلن عن اسم الفائز غدا ان شاء الله ب les captures بكل. صح تصنع تليفون، كي تصنع تليفون l'essentiel باش هاكا المتتبعين يعرفوا باللي مسابقاتنا نزيهة، قدر الله ما شاء فعل. Alors les filles، وين رانا اليوم؟ رانا عند بوتيك ليلي اللي معودكم بالحوايج ال classe، معودكم بالحوايج ال top، وكيما قلت لكم يا البنات عاود دخلت collection تاع رمضان. البنات ما تقولولناش باللي كيفاش تقولوا لنا collection تاع رمضان وكذا، نقولوا لكم oui دخلت collection تاع رمضان، puisque راكم عارفين باللي مشكل الشحن يعني خاصة بين المغرب والجزائر، مشكل الشحن يعني مشكل كبير قادر يحبس في أي لحظة. هذه هي خويا محمد، يعني الدفعة تاع رمضان تبدا من دروك à partir de maintenant يبدو يدخلوا les modèles تاع رمضان. Alors les filles غادي تشوفوا معنا اليوم تشكيلة من قفاطين جلاليب، غادي تشوفوا موديلات عديدة من بوتيك ليلي شوبو. Alors البنات نعاودو نذكركم كذلك بعنوان المحل، رانا في شوبو في البولفار تاع شوبو توازو، en face ليه تلقوا بوتيك سكينة، يعني بوتيك ملحقه للبوتيك الثاني واللي يقدم لكم خدمة التوصيل في 58 ولاية واللي يبيع لكم جملة بطيطه. مرحبا بكم كامل، ونبدو باول موديل معنا. Alors شوفونا البنات toujours ما بديتش زي. Alors البنات شوفوا معنا هذا الموديل toujours من بوتيك ليلي متواجد بشوبو بولفار شوبو تواز، en face لي تلقوا بوتيك سكينة، المحل يقدم لكم خدمة التوصيل في 58 ولاية واللي يبيع لكم جملة و détail. شوفوا لنا البنات جمال هذه الجلابه المغربية الرائعة اللي مخدومة بالتنبات الحر، التنبات الحجرة الحرة، كل شيء فيها حر في حر. Voilà هذا هو الموديل. نشوفوا الوان هذا الموديل. نشوفوا الوان هذا الموديل، وهذا الموديل فيه les tailles من كون كملت les couleurs نباعو هذا الموديل الجديد، هذه كاع collection جديدة. Voilà ها voilà الالوان كاع اللي فيها شابه، اللي معروف على بوتيك ليلي انه يجيب لكم الوان ولا اروع، يعني les couleurs تاع جلابه عنده شابه بالبزاف وكاع les couleurs شابين، ومازالت الموضة تاع الالوان مازالها دارجه ومازالها راها tendance، يعني كامل الالوان راهم tendance. الالوان كيما نقولوا les couleurs vivantes ولا couleurs كيما نقولوا كامل الالوان راهم tendance. Alors شوفونا البنات جمال هذا الموديل. تصويروا الفيديو، قولي شنو يا دار البنات، خلونا رايكم في تعليق، بارطاجونا ال live البنات الله يحفظكم فضلا وليس امرا. سلعه الله يبارك اكيد سلعه شابه بوتيك ليلي، ولكم ان تتاكدوا وان تدخلوا les lives وتفرجوا على الموديلات الاخرى. نزيدوا نشوفوا موديل اخر ونرجعوا لكم. couleur برك. ها. فيها هذيك كلها. لا لا، هذاك موديل اخر موديل. موديل واحد اخر، صح. alors شوفوا لنا البنات هذا الموديل الجديد، لبست وحده شوية صغيرة كده. زعما. alors شوفوا لنا البنات هذا الموديل، موديل اخر من موديلات DVD. بارطاجونا ال live les filles، الله يخليكم، فضلا وليس امرا، شاركونا ال live في كل الصفحات، طلعوا لنا ال live الله يحفظكم. روعه بصح بعيد علينا، يقدم لكم خدمة التوصيل في 58 ولايه. اي رحت. سلمى، قول لهم اني داير الفوتو في la page. alors شوفونا البنات موديل اخر من موديلات بوتيك ليلي المتواجد بوهران. شوفوا، رانا في بولفار شوبوتواز، juste en face اللي تلقوا محل سكينة اللي يقدم لكم خدمة التوصيل في 58 ولاية واللي يبيع لكم جملة و détail. مرحبا بكم. alors تقدر تملي لهم numéro de téléphone؟ 07 93. كمل كمل la vidéo باش ها حي حي حي، عاود معليش. تليفون ما حفظته سليمة مازال. بصح؟ اه والله. 43. 36 31. صح. 07. القارع، معليش، هاد la vidéo ça y est نعاودوها، كنت فيها. نعاودوها. صح، supprimer supprimer هذاك باش ما حطوا لنا ال prix في الخاص. البنات بارطاجونا les filles ال live الله يخليكم. نعاودوها. درنا شيء. ها. نعاودو. بسم الله. alors شوفوا لنا البنات موديل جديد من موديلات بوتيك ليلي متواجد بوهران، ورانا في وهران، رانا في شوبو بولفار تاع شوبوتواز، juste en face اللي تلقوا محل سكينة اللي يقدم لكم خدمة التوصيل في 58 ولاية واللي يبيع لكم جملة و détail. alors للتواصل مع البوتيك اتصلوا على الرقم التالي: 07 93 43 43 36 31. 36 31. مرحبا بكم البنات. راك sûr ال numéro ما غلطتش فيه؟ يرجى من admin الصفحة تكتب لنا رقم الهاتف. ها لا، تكتب لنا، تكومونتي لنا بالصفحه ال admin اذا كان. سيتم الاعلان عن الفائز يوم غد ان شاء الله. admin الصفحه، من فضلك كومونتينا برقم الهاتف. وحده قالت لي انا ما خاصنيش البدعيات، خاصني واش راكي تاكلي. كليت قلبي باش سمانيت. كولي قلبك، كي تاكلي قلبك تسماني. نشوفوا الوان هذا الموديل ولا يطيح فيه من الى ال motif يتبدل. عندكم انتي شنقول لك، شنقول لك، عيشي نهار من حياتي وتشوفي لا تنجمي تعيشي. الالوان يعني toujours boutique ليلي عندها اختيار موفق في الالوان. شوفوا ال motif يتبدل، الحجره، الموديل تاع الحجرة يتبدل، vraiment حاجة de waouh. شوفوا لنا ال bleu كي دايره، الله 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 عليها، يعني جلابه قمه، جلابه روعه من البوتيك، même ال tissu اللي مخدوم به tissu ولا اروع. alors البنات نعاودو نذكركم برك وين رانا في بوتيك ليلي المتواجد بحل الباب بشوبو. ورانا في شوبو، رانا في بولفار تاع شوبوتواز، juste en face ليه تلقوا محل سكينه، يعني محل تابع المحل، محل يقدم لكم خدمة التوصيل في 58 ولايه. كاين الالوان البنات، يعني ما شاء الله لكم الاختيار، كل وحده تبغي كاش couleur غادي تلقاها متوفرة في البوتيك. مرحبا بكم كاملين. المحل يقدم لكم خدمة التوصيل في 58 ولايه. راهم يسينيالو، قالت لك alors دعمونا البنات ب les j'aime و les j'adore puisque راهم يسينيالو في ال live. دعمونا الله يخليكم فضلا وليس امرا، راهم يسينيالو لنا ال live. نشوفوا موديل اخر ونرجعوا لكم. البنات هذا الموديل والله لا راهم كالينا بال signal. كثرونا les j'adore الله يخليكم، كثرونا les j'aime. مازال ما قالش الاسعار، الاسعار على الخاص البنات. ال live تاعنا ما مداريش يكون 681، مدار يكون plus. الله يخليكم كثروا les j'adore و les j'aime وكثرونا ال partage، لانه ال live راه يتسينيالا. من ما نقولوش من اعداء النجاح، نقولوا من المرضى نفسيا، خاطش دائما نقول باللي الرزق على ربي يا جماعه، كل واحد واش راه مكتب له ربي في هذه الدنيا. Alors البنات شوفوا لنا هذا الموديل، وانا من عادتي كي يعجبني الموديل صايدير فيديو. Alors شوفوا لنا البنات هذا الموديل، وانا من عادتي كي يعجبني الموديل ما نبغيش نحزمه. شوفوا لنا جمال هذه القطعة الفنية الرائعة من بوتيك ليلي المتواجد بوهران. رانا في شوبو، boulevard شوبوتواز، juste en face اللي تلقوا بوتيك سكينة اللي يقدم لكم خدمة التوصيل في 58 ولايه. البيع بالجملة متوفر، بالتجزئه كذلك. شوفوا لنا جمال هذه القطعه، هذا قفطان مغربي رائع، tissu تاع جوهره imprimé، من اروع ما يكون، même اللون تاعه روعه. Voilà. نقول لهم كاين des couleurs في la page. يا الشيرات شعري دير هاك. Alors شوفوا لنا، هم يضحكوا على كولي قلبك. ها والله كولوا قلبكم تسمنوا. ها انا كون نقول نبدا نحكي لها على سماني تجبد مشواره وتقعد تبكي، تقولي الله يعينك. هانا لي بليس. وفاء ملاك هذه متتبعه وفيه، تحية لك حبيبتي، شكرا. فوتو دروك. طاقونا صحاباتكم، بدا يطلع ال live. طاقونا صحاباتكم وبارطاجونا ال live البنات باش يروح لنا ال signal فضلا وليس امرا، باش نزيدو نورو لكم موديلات اخرى رائعة. Vous êtes où ma belle؟ رانا في وهران في شوبو، بولفار شوبوتواز، en face boutique سكينه، يعني بوتيك تابع البوتيك. نزيدو نشوفو موديل اخر ونرجعو لكم. ما عرفتش حاطه لي موديل. سيني حاط لك هادو اللي هما معلقين؟ جلابه عليك. Talon. لا لا شوف وراني. Alors شوفوا لنا جمال هذا التكشيطه الرائعه، شوفوا لنا جمال هذا الموديل. يعني صراحة بوتيك ليلي يجيب لكم تكشيطات روعه، موديلات اروع اللي غادي يعجبوكم، يكونوا كما نقولوا على حسب اذواقكم انتم المتتبعات. يعني الصراحة انا كي نلبس حوايج بوتيك ليلي استمتع استمتع استمتع. عنده موديلات تحفة روعه، يعني تحسوا بلي عنده البصمة تاعه، البصمة الخاصة تاعه تشوفوها في القطع اللي يجيبها. يا الله يا كريم اعطيني قوة يا رب. Alors شوفونا البنات هذه القطعة الرائعه، تكشيطه ولا اروع من بوتيك ليلي متواجد بوهران. رانا في شوبو، في البولفار تاع شوبو تواس، juste en face اللي تلقوا بوتيك سكينه، المحل يقدم لكم خدمة التوصيل في 58 ولاية. شوفونا البنات جمال هذه التكشيطه المغربية الرائعه، تنبت حر في حر، موديل ولا اروع من البوتيك. للتواصل مع البوتيك اتصلوا على الرقم اللي في ال live ولا زوروا رابط الصفحه. مرحبا بكم كاملين. اعطونا رايكم في هذا الموديل، شيرة بارطاجونا live الله يحفظكم. شكرا على التعاليق الرائعة. Très jolie et belle. Vous va à merveille. Merci. الله يبارك عليك تلبسي ديالك. شكرا لحنا الحياة وما شاء الله. حبايبي حبايبي اللي راهم في ال live، العميرات العسولات الحبيبات القليبات راهم في ال live. شكرا حبيباتي. تبعت لتونس قالوا لك ما شاء الله حاجة top. شوف انا راه عندي متتبعات بزاف من تونس. شوفوا كي ديروا شنو ب La Poste. تجيني l'aéroport. ها قال لكم من نقولها، قال لكم السبت نكون في تونس. اللي راه باغي يشري دروك يتصل بالواتساب. السبت يكون في تونس، يقدر يوفر لكم الموديلات ما شاء الله عليا بزاف. انا نسرين من تلمسان، تحية للناس تلمسان الطيبين. Alors شوفوا لنا البنات جمال هذه القطعة، دوك نشوفوا الوانها. ها في ديسمبر غادي نشوفوا الوان هذا الموديل البنات. يعني الالوان تحفة، الموديل اصلا شباب بزاف، يعني même الالوان كاع اللي خيرهم بوتيك لي خير لكم الوان ما شاء الله. ويا هذا la couleur واو، هذا فيه les tailles. شوف شوفوا ال brillance تاع التنبات. نقروا شوية تعاليق، بارطاجونا ال live الشيرات الله يخليكم. زيدوا نشوفوا البنات موديل اخر نرجعوا لكم. Alors كيما راكم تشوفوا البنات، يعني الصراحة كي تتمشي بالتكشيطه تاع بوتيك ليلي تتمشي بالفخامه vraiment، لانه موديلاتها روعه. Alors شوفوا لنا البنات جمال هذه التكشيطه المغربية اللي مخدومة بالصقلي الحره، الحجرة الحره، كلشي فيها حر في حر، موديل ولا اروع من بوتيك ليلي. نعاود نذكر برك بلي بوتيك متواجد بوهران، شوبو، boulevard Choucoutoise، juste en face تلقوا بوتيك سكينة اللي قدم لكم خدمة التوصيل في 58 ولايه. البيع بالجملة متوفر وبالتجزئه كذلك. مرحبا بكم، ما تنسوش تتصلوا على الرقم اللي في ال live ولا تزوروا رابط صفحة صاحب المحل، ومرحبا بكم كاملين. شوفوا الوان هذا الموديل، غير la couleur تقول لي تقول خوتها للزين. غير la couleur اللي تقول خوتها لزي، يعني موديلات اروع، موديلاته روعه vraiment، تتفرجوا تتمتعوا بالقطع. يعني انا في بوتيك سكينه، بوتيك ليلي، اتمتع بالقطع، يعني نتمتع ب les pièces اكثر من انه نلبسهم للعرض ولا لل publicité. Classe très chic، merci. السعر من فضلك، الاسعار على الخاص حبيباتي. تحية اختي سليمة اللي تلبسيها تجي لك، شكرا. بارطاجوا لنا ال live الله يخليكم البنات، الصفحة تتعرض لل signal، يعني اليوم كاع ما راناش في نهارنا والله، لا رانا تعبانين وعيانين، صبر رانا خليني نحكي لهم، هايو رانا عيانين من الصباح خدامين، la pression، صاحب المحل تهرس له تليفون، شاب شاب شاب، نزيد نقول لكم نشكي لكم باش تبارطاجوا، هيا بارطاجوا انا خايتكم بارطاجوا. كاين livraison كاين يا اختي، طولتي حبيبه باه نشوفوا السلعة تهبل. يا صحة حبيبتي، نصوروا باش نروح نشوف لكم موديل اخر. جنب صاي جنب. وانت درتها صاي ماكش محمد، نلقى وجهي ماشي نيشان ما تحطهاش. غادي نتقلق شوية je pense. ها؟ هكا غادي نتقلق شوية. هيا البنات نشوفوا قطعه اخرى، بصح بارطاجوا لنا ال live، زهونا ال live بال partage الله يخليكم. سلمي اختي الله يبارك عليك، ما راكيش تتعبي من التعليم. انا الحشام من كثر التعب ما نجمش، انا مانيش كاع نطيب شيرات، انا راني زعما بين النارين، يعني راني وليت انسانه مقابله الخدمة برك، يعني حتى نفسي ومانيش مقابلتها. ارجوكي بوتيك ليلي شوبو، كومونتينا برقم الهاتف ال admin من فضلك، كومونتينا برقم الهاتف من فضلك، فضلا وليس امرا، كومونتينا برقم الهاتف. شوفوا الفخامة البنات، شوفوا الفخامه، الفخامة والاناقه تتحدث في تكشيطه. هذه راهي تهضر هذه. هذه يهضروا عليها بزاف على بها وجبت منها. غادي ندير تصويره. فيديو. نديرو فيديو. بسم الله. بارطاجونا live الشيرات الله يخليكم. اختي قولي لنا على السعر من فضلك. الاسعار على الخاص، رانا حاطين لكم رقم الهاتف، اتصلوا بصاحب المحل يقول لكم كامل الاسعار. يعني الصراحة عنده les pièces فخمة وراقيه ورائعة جدا. Alors شوفونا البنات موديل اخر من موديلات بوتيك ليلي، شوفونا جمال هذا الموديل. ها كي داير هذا قفطان البنات، القفطان اللي كنت لابسته قبل هما الوانه. هذا كان عليه طلب بكثرة، جبت منه 3 fois. هذا هذه la troisième fois اللي راه يجيب لكم منه هذا الموديل. يعني هذا دار ضجه كبيرة وعاود وفرها لكم في الوان اخرى. هكاك وما جاب لكمش الالوان اللي كان جايبها لكم المرة اللي فاتت. ها قلتونا بال signal جماعة، وفرها لكم في الوان اخرى، وفرها لكم في الوان غير الالوان اللي كان جايبها لكم. هذا الموديل الاول اللي كنت لابسته قبل. alors شوفونا البنات هاد الجلابه، شوفونا ال tissu تاع هاد الجلابه. هذه كيما اللي كنت لابسها لكم الاولى، mais هذا ال tissu يختلف. شوفوا ال tissu هذا كي داير. رقم الهاتف راني حاطته و la taille كبيرة كاين. بارطاجونا live البنات، راهم اي راهم دايرين بال signal. بارطاجونا live البنات الله يخليكم. signal signal signal. صور شوف شحال باقي من الموديل. عندي فيديو ولا تصور؟ فيديو صح. alors شوفوا لنا البنات موديل اخر من موديلات بوتيك ليلي متواجد بوهران. شوفوا بولفار شوفوا تواز juste en face فوق بوتيك سكينة اللي قدم لكم خدمة التوصيل في 58 ولاية. alors شوفوا لنا البنات جمال هذه الجلابه المغربية الرائعة من البوتيك، متوفرة في les tailles من M حتى double XL، وفيها عده الوان. مرحبا بكم كاملين. او هاد les couleurs. alors شوفوا لنا البنات الالوان اللي راه متوفر فيها الموديل هذا. قبل ما نديروا ال live كمل. بارطاجونا ال live البنات الله يخليكم. رانا كومونتينا لكم برقم الهاتف. هذاك ما درناش les couleurs تاعه جدد. وين اللي لابسته؟ لا لا هذاك صايب. صايب. شايله لا كشغل ريبوندات على commentaire. لا normal. alors شوفوا لنا البنات هذا الموديل فيديو. alors شوفوا لنا البنات موديل هذا الجلابه الرائع toujours من بوتيك ليلي متواجد بوهران. ورانا في وهران، رانا في شوبو بولفار شوبو تواز en face ليه تلقوا بوتيك سكينة، يعني محل تاني اللي يقدم لكم خدمة التوصيل في 58 ولاية. البيع بالجملة متوفر بالتجزئه كذلك. مرحبا بكم كاملين، ما تنسوش ديروا capture modèle عجبكم وباتوا في الفايبر في الواتساب ولا ماسنجر الصفحة. مرحبا بكم كاملين. صغيرة شوفوا الوان هذا الموديل. صاي البنات باقي لنا موديل تالي، الله يخليكم. عم بان رقدتي داخل la cabine. عقلي عابر عقلي والله، لا باقي لي شوية ونرقد واقفة شيرات. شوفونا البنات هذا الموديل، يعني شوفوا الموديل يعني الوانه تختلف والرشمه تختلف تاع الحجرة، يعني ال motif يتبدل. les couleurs اللي فيها كاع شابين. هاد الجلابه تحفة، جلابه ولا اروع. ونذكركم البنات بلي هذه موديلات رمضان، يعني الدفعة الاولى تاع رمضان. نزيدو نشوفوا موديل اخر ونرجعوا ليه. تاعها شباب بزاف هادي. او signal طاكي راهم دايرين لك بال signal. شوفونا البنات اخر موديل اللي غادي نوروهم لكم اليوم. اليوم ما خلاوناش نخدموا à l'aise، كتلونا بال signal. الله يهديهم. الله صح صح. كمل الفيديو باش فيديو. Alors شوفونا البنات هذا الموديل، موديل اخر رائع من بوتيك سكينة ولا بوتيك ليلي، هما الزوج متواجدين في مكان واحد، يعني بولفار تاع شوبوتواز، محل مقابل محل يقدم لكم خدمة توصيل في 58 ولاية. شوفونا جمال هذا الجلابه، يعني جمالها في بساطتها العربية راحت. شوفونا جمال هذا اللون، يعني لون ولا اروع من بوتيك ليلي اللي قدم لكم خدمة التوصيل في 58 ولاية. البيع بالجملة متوفر بالتجزئه كذلك. مرحبا بكم كامل. الوان هذا الموديل قال لكم او la couleur هذه يا درا يا درا هذا اللون، يا درا هذا اللون. la couleur تاعها صدقوني ماريش تبان لكم كيما تبان face. اللون تاعها face حاجة. les couleurs اللي فيها روعه. واو شوفوا لي ال noir تاعها شحال شابه. هذه راهي متوفرة في كل الالوان، وكل الالوان رائعة، يعني راه عندكم الاختيار. وعاود هذا العام راه كاين كيما نقولوا la mode تاع les couleurs مازالت دارجه، يعني ما غاديش تشوفوا برك لون ولا لونين، غادي تشوفوا كامل الالوان ولكم الاختيار. وراه لك مسك الختام مع واحدة من اجمل الموديلات. كما قلت لكم وكما راكم معودين عليا، كي تعجبني la pièce ما نبغيش نحزمها، vraiment جمال هذه القطعة. يعني كي تكون بلا حزام كما راكم تشوفوا، هذا قفطان جلابه مغربي صنع كالعادة من بوتيك ليلي متواجد بوهران. رانا في شوبو، boulevard Choupeau-Toise، juste en face اللي تلقوا بوتيك سكينة اللي قدم لكم خدمة التوصيل في 58 ولايه. البيع بالجملة متوفر، بالتجزئه كذلك. مرحبا بكم، ما تنسوش ديروا capture modèle اللي يعجبكم وتبعتوا في الفايبر، في الواتساب ولا ماسنجر الصفحه، وان شاء الله يكون عجبكم live اليوم. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نوار هذيك غير الفيديو زعما، دير la photo. نشوفوا الوان هذا الموديل ونختموا لكم ال live. يعني متاسفين، الله غالب ال signal كلانا، الله ياكل رصانهم مع كرعيهم سيدي. شوفوا هاد la couleur كي دايرة، ويا هادي. شوفوا هاد la couleur، شوفوا خطيرة. هادي كبيرة في la taille، هادي خطيرة با vraiment متوفر في الوان روعه. وكاينه حبه في ال bleu roi راها في المانكا، هايا لا راكم تشوفوا فيها، ها راها هذيك راها في ال mannequin. Alors البنات voilà كنا مع بوتيك ليلي المتواجد بشوبو، boulevard Choupeau-Toise، en face اللي تلقوا بوتيك سكينة، اللي يقدم لكم خدمة التوصيل في 58 ولاية. وين ما تكونوا الموديل اللي عجبكم يوصل حتى لعندكم. ان شاء الله يكون عجبكم live اليوم. سمحوا لنا رانا عيانين vraiment، ça y est الهضرة مانيش قادرة نهضرها، c'est bon تكاويت. Voilà نقول لكم قبل ما نختم ال live، نقول لكم فضلا وليس امرا، يعني نتوما.